السلام عليكم، بونجور تو الموند. اليوم بغيت نتقاسم معكم الوصفه ديال هاد المملحات. مملحات لذيذه، هشيشه، زوينه، بنينه وصحيه. مملحات بانواع من الحبوب او الزرارع كيف كنقولوا. Alors aujourd'hui, je voudrais partager avec vous une recette de crackers ou de petits salés aux graines. C'est une recette facile à faire, rapide à faire et c'est un délice, je vous promets. J'espère que la recette va vous plaire. Si c'est le cas, n'oubliez pas de me laisser un commentaire et un like. نتمنى ان الوصفة تنال الاعجاب ديالكم. وإلا كان عجبتكم ما تنسونيش بتعليقكم بلايكاتكم. بلا ما نطول عليكم، خليكم مع المقادير وطريقة التحضير. Sans plus tarder, je vous laisse avec les étapes de préparation et les ingrédients. بالنسبة لهاد المملحة ديالنا غنحتاجو 120 غرام ديال الدقيق، غنحتاجو 40 غرام ديال رقائق الشوفان، 60 غرام ديال الزريعة ديال القرعة، غنحتاجو جوج معلقات كبار ديال زريعة الكتان، جوج معلقات كبار ديال البافو، جوج معلقات كبار ديال الجلجلان، غنحتاجو الملحة معلقة صغيرة، معلقة صغيرة ديال الحار، غنحتاجو واحد 50 غرام تقريبا ديال زيت الزيتون، والماء انا ما حطيتش هنايا الماء، غنحتاجو تقريبا واحد 120 حتى 130 غرام، وواحد المعلقه صغيره ديال خميره الحلويات. دونك بور نو كراكرز اوجوردي او غرين اون فا افوار بيزوين دو 120 غرام دو فارين، 40 غرام دو فلوكون دافوان، اون فا افوار بيزوين دو 60 غرام دو غرين دو كورش، دو كويير ا سوب دو غرين دو لان، دو كويير ا سوب دو سيزام، دو كويير ا سوب دو بافو، une cuillère à café de sel, une cuillère à café de piment, 50 g d'huile d'olive, une cuillère à café de levure chimique et à peu près 120 à 130 g d'eau. بالنسبة للطريقة جد سهلة، كناخدو واحد الإناء، أنا وضعت هنايا الدقيق، رقائق الشوفان، زريعة القرعة، وغادي نضيف باقي العناصر. دونك بوغ لا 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 ميثود هي سامبل ان فيت، اون فا بروندغ ان بول، اون فا يميتغ تو لي زانغغيديون، جي ديجا مي لا فارين، لي فلوكون دافوان، لي غرين دو كورش، فاجوتي لو سيزام، غنضيف الجلجلان، بافو، فاجوتي لي غرين دو بافو. وغادي نضيف زريعة الكتان، لي غرين دو لان، غادي نضيف معلقة صغيرة ديال الملحة، جو اجوتي اون كويير ا كافي دو سيل، فوالا، مملحات يعني غادي يكونو مالحين بطبيعة الحال، كويير ا كافي دو سيل، اون كويير ا كافي دو بيمون، غنضيف معلقة صغيرة ديال الحار. وبطبيعة الحال هنا كيبقى اختيار الا بغيتوهم حارين اكثر او لا ناقصين. الوغ فاجوتي 50 غرام، غادي نضيف 50 غرام ديال زيت الزيتون، 50 غرام دويل دوليف ان فيت، فوالا، وغادي نضيف، غادي نحرك واحد شي شويه، ندير الماء، جو اجوتي لو كوم جو فوز اي دي، ايسي جي 130 غرام، عندي 130 غرام ديال الماء. من بعد ما ضفت الماء غادي نضيف خميره الحلويات وغنخلط حتى يتجمع لي العجين ديالي بالزربه، ما غياخذش وقت، وغنحصل على واحد العجين اللي هو باقي رطب، باقي فازك و تيتلصق. Donc après l'eau, je vais ajouter la levure chimique. Je vais mélanger rapidement pour confectionner ma pâte. En fait, je vais avoir une pâte qui est collante et qui est encore humide. كيف كتلاحظوا من مول ما خلطته خليته يرتاح واحد الخمس دقائق. كيف قلت لكم الخليط كيكون باقي فازك، باقي فازك وكيتلصق. Donc voilà, après que je l'ai laissé 5 minutes se reposer, ma pâte elle est collante en fait. Comme vous voyez sur la photo, elle est collante et encore humide. Je vais prendre deux feuilles de cuisson. Je vais mettre seulement la moitié de la pâte. Voilà. On va essayer de faire من بعد غادي نوضع الورق وحده اخرى فوق من هذه، وغادي نورقها رقيقه بزاف. دونك فوالا جو ميتر ان اوتر بابيي او دسو
et je vais l'étaler mais très très finement. Je vais essayer de l'étaler en un rectangle. On va essayer de le mustatil كبير. راه ساهله حيت اصلا كيف شفتوها جاريه و يعني ما قاصقاش بزاف راه تورق ساهله. دونك كوم فو لافي رماركي elle est pas très elle est pas dure, c'est pas une pâte dure. Donc elle s'étale assez rapidement. كنركز خصها تكون رقيقه باش تجيكم مقرمشه. Donc faut qu'elle soit vraiment fine pour qu'elle soit croquante. هاد الاثناء انا الفران ديالي راه مسخن، راني درتو يسخن على 180 درجه. entre temps maman four il chauffe déjà à 180 degrés. انا كنظن صافي. غادي نحاول نحيد هاد الورقه الفوقانيه ولكن غير بشويه. دونك en fait je vais retirer la feuille de dessus mais délicatement pour qu'elle colle pas. هانتوما نفس بهاد الطريقة هادي صافي. غادي ناخد واحد السكين لي يكون ماضي، أولا هنا غنستعمل قطعة البيتزا هادي عندي ماضية، وغادي نقطع الأشكال لي بغيت، مربعات ولا مستطيلات ولا طوالين أشرطة طوال لي بغيت، مهم على حسب أنا شنو بغيت. Donc voilà, je vais prendre ensuite un couteau bien aiguisé ou une roulette à pizza. Ici, ma roulette à pizza, elle coupe très bien. Et je vais couper les formes que je veux, des rectangles ou des... enfin, je vais pré-découper. Je les laisse, bien sûr, je ne les déplace pas. Mais les gens qui ont fait la chaleur, ils ont fait la chaleur, ils ont fait la chaleur. غادي غير نقطعهم وهكا غادي نحطهم في الطاوه ديالي. دونك ان فيت جو في لي بري ديكوبي مي كراكرز اي جو في لي ليسي انسي سور ما فوي دو كويسون اي لي ميتر سور ما بلاك اي لي ميتر دون مون فور ا كوير بوندون 15 مينوت ا بو بري فور بري شوفي ا 180. كيف قلت لكم انا غادي نقطع هادو غير هنايا فوق الكاريط ونخليهم فوق الكاريط ما نحيدهمش فوق ورق الطبخ ونديرهم حاولوا ما تضيعولهمش الشكل. وغادي نديرهم يطيبوا في الفران اللي سخنته على 180 درجه المده ديال نخليهم واحد 15 دقيقه تقريبا. فوالا ونكمل بطبيعه الحال العجين اللي بقى لي الاخر بنفس الطريقه. اي بيان سور جو كونتينيو افيك سو كي مي ريست دو ma pâte de la même façon. غير نخرجوهم من الفران وهما باقيين سخونين، كنحاولوا كي يكونوا ديجا معقطعناهم نسيباريهم نحطهم في واحد الكريه نخليهم يبردوا. Donc à la sortie du four, pendant qu'ils sont, on attend juste quelques secondes, ils sont encore un petit peu chauds, et on essaie de les séparer et de les laisser refroidir sur une grille. من مور ما بردو، هذا هو الشكل النهائي ديال المملحات اللي تقدمت معكم اليوم. تقدروا تحتفظوا بهم في دوك العلب ديال الحديد اللي كيتباعوا الخاصين بالحلويات، اولا تقدروا ايضا تحتفظوا بهم في المجمد الا بغيتوا. فوالا سو سون مي كراكرز و مي سالي ابري كي زون ريفرويدي. دونك بور لور كونسيرفاسيون فو بوفي لي كونسيرفي دون دي بواط ميتاليك او فو بوفي ميم لي كونسيرفي او كونجيلاتور. نتمنى ان الوصفه ديال اليوم نالت الاعجاب ديالكم. نتمنى انكم ما غتردوش انكم تجربوها ونقول لكم تبقاو على خير. J'espère que la recette d'aujourd'hui vous a plu. J'espère que vous n'allez pas hésiter à tester la recette
Et d'ici là, je vous dis à très bientôt.